Bizarre. انت اللي dégueulasse ماشي كريم. Dude, just started the video ب l'iPhone parce que شغل it's cool و I'm feeling good. ونزيه هو ينقي في الطوموبيل، هو صاير له كيما انا كي نقيها c'est que تسمى فيها. هاتا هاي تجيبوا لي غدوه. ها. غدوه تخدم؟ غدوه غادي نشرح لك انا. نروح على زوج ثلاثة. اه. اه، على زوج ثلاثة جي. Ouais, normalement. Okay, anyway، انا رايح مع سام، انا نتلاقاو تما دوك. Okay. Okay. ما تبان. غدوه جي، ما تخدمش؟ ما نخدمش غدوه. Okay، شوفوا شوفوا ال dégueulasse، انا ال dégueulasse من l'avant وال dégueulasse من اللور، راك شايف avant arrière. Look fam، راهي اذن déjà، راهي 19:56. Look، ال poids تاعي البارح la séance, enfin la séance، la vidéo اللي من قبل هادي كان 170.6. شوفوا اليوم شحال راح. Flexible dieting, aka flexible dieting. Donc c'était prévu نروحو les Canadiennes انا وصاحبي سام، بصح then he had to do paperwork here in Algeria، وكما قال لي you know Algeria، كل واحد يبعث لك الواحد وما تفريش شغالاتك، surtout ما عندوش معرفه. Du coup انا سيدي هنا نروح chez Twani pour acheter du beurre de cacahuète. Toujours تسقسوني وين je fais mes courses، je fais mes courses soit في Troisième soit عند chez Twani, voilà, parce que علاش؟ C'est tout près de moi, c'est tout proche. Je sais pas, s'il y avait Carrefour, un autre Carrefour, mais Carrefour c'est Bab Ezzouar, c'est très loin, c'est très loin pour moi. Ah là là, voilà. والو والو، الا كنت ما لقيت عفسه مليحه راني نقول لكم عليها ثاني دوكا. تحفيفه تحفيفه تاع les voyous هادو غير نحيها. اسمع، سيرين جوج في كريم بيبو ريح الله بوكو. شوف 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 تحفيفه تاع les voyous هادي، non جاتو مليحه، جاتو مليحه. ماشي هنايا. لا لا، راح يشوف مدامته على واحد. ماشي هنايا، ماشي هنايا واحد. واحد ماشي وحده، وحده ما تقدرش تشوف مدامتها sauf si You know. هكا حنونه. اه يا حلوله، على بالي يشوف فيديو تاع ايوب محرز. اسكت، ما تجبدش le nom. ماشي محرز الاخر، لا لا. ايه، ما يجبدوش. En tout cas واحد السيد راح تيزي وزو معاه اليوم. اه، زعما ما شافوش story تاوعي. واش يحسب لك؟ Tu te calmes، عندي ma communauté. قدر. المهم. شحال من واحد مش abonné عنده شحال. اما لكن ماشي abonné. روحوا تابوني ومن الاخر نربح لكمش العيب، parce que هادي نربح لكم العيب عليها. الله، خرجنا من تيدي، قال لي صاحبي، قال لي جي معايا تيزي وزو، قلت له شنو دير؟ قال لي شوف مدامتي ونروح نشري واحد الخبز بنين. راح شرا خبزه قدنا، شحال بالك؟ 2000. 2000 تعباك. شحال درتو من ال aller-retour؟ بومرداس. بومرداس، بومرداس قريبه. 40 minutes. في تمام. شفت Fast and Furious اليوم في story. قالوني بلا permis، اقسم بالله ما عندها du courage نسوق بلا permis. لا، بلا permis، بلا permis حكمتني بولا مزيان رايح جاي هيرتني. علاش علاش يا مدام علاش؟ ربحتي غير الليل، ربحتي غير الليل. شكون تعرفها؟ لا لا. Donc ومن بعدك شوف عبد الرحمن، quoique عبد الرحمن راه مع une كا في البيس. بصح هذيك علاش نهضروا، شوف she's not talking to me anymore، قلت لكم losing friends et tout. ها هو دوكا معاها. T'inquiète pas، ما نبينهاش في la vidéo، الله يسهل. بغي كاش هذا. لا لا لا. Donc نحن نطريني، عندي bench، عندي تكون لك ما rituel. قلت ما نطينيش، قلت علاش ما نطيش، نروح ندير arms خير والو. اه، خير من والو. عندي un rituel وليت قبل ما نروح نطريني ولا قبل ما نروح نكوتشي في الليل لازم نضرب Coca Zéro. ضربها بخري. هذيك la phase، هذيك la phase. انا ما تجينيش بعد. شوفوا انتوما Sujet خرا. Sujet خرا، فيديو خرا راه ريق. Thumbnail فيديو خرا ندير les emojis هكا. لا درتو هنا هكذا. نهضروا على الخرا، نهضروا على الخرا. Donc نتوما تقراو médecine ولا اللي ما تقراوش médecine؟ Shit, here we go again. كاين ال péristatisme هذاك. Péristaltisme, c'est l'action تاع ال tube digestif تاعنا يبدا شايف المصران, c'est du muscle هذاك ثاني, بصح ال muscle lisse ماشي muscle strié كيما ال muscle squelettique اللي راكب دير بي biceps ولا muscle cardiaque ثاني strié. Bref, وشنو c'est que هذاك les muscles lisses هذوكا, c'est que باه يمشوا le bol alimentaire, c'est que يعبزو هاك. Donc من الفوق من l'œsophage من هنايا لتحت هما يديروا ال péristaltisme. Donc و c'est presque le même nerf qui innerve le tout, مانيش متفكر exactement, donc don't judge me. Alors كي تاكل le corps تاعنا يعني من الفوق وال péristaltisme شحال كليت ال péristaltisme هذاك يبدا يطبع في le bol alimentaire يهبط حتى لتحت, donc c'est automatique que t'as envie de chier. اه تشاك مي. Yeah, chuck me. Anyway, غنجيبو قرعه كانيطا كوكا زيرو. كاين عفسه بالك d'ici deux trois vidéos تشوفوني ما نفيلميش ب l'appareil photo هادي, فلوغي بتليفون en attendant, parce que عباك كي يبدا يهضر هكذا التليفون, t'imagines شغل يفيلمي كيما les vidéos تاعي, راح يفيلمي في ايفون 7, qualité تقعد fort. عيني فلوغي كيف كيف. Normal ما تخلقوا ما والو. Parce que علاش اللي ما فهمتش من عنده حليم هذاك تاع حليم عيط لي اليوم قال لي ايوب كاين 77 D, قال لي جديده ما فيها حطيتها en vente هذه, بصح مازال شغل it's too expensive 77 D parce que مليحه شويه غاليه. Donc c'est sûr الا تبعت هذه قبل ما نشري الاخرى, OK, pas de problème ان شاء الله. Normal فلوغي في التليفون, vous inquiétez pas, les vlogs يمشيو. كيما واحد في les commentaires, واحد في les commentaires قال لي ها heureusement رجعت اليوتيوب. يا يوتيوب مانيش سامح مانيش سامح. رجعت علاه اختي؟ Parce que اخي ديت pause تاع 3 jours ضحكت ربي رجع كيما هذا كون غير. لا ماذا بينا رجعنا في اليوتيوب كيما انت. لا donc كان نجيبو بك دوك يجيب دوك استناو شويه استناو شويه يا ناس. اوا شوفوا راح نديرو لها الرود. راح يدير لها même يونس كاع حنا نديرو لها الرود. يونس يونس قبيح في المونتاج. قبيح انا قبيح وانا فاهم. يا حنونه يا حنونه يا حنونه يا حنونه. شفتو خلاص باجي شريت les vidéos تاعو نولي داك. يا حنونه. هذاك في story. Direct. Anyway, talk to you later. Fort بزاف شورت تاعك. هذا ميامات كايا. والله غير fort بزاف short, en plus رقيق نشوف. هيا برك انا هيا هاك غيرت انا ثاني. هيا هيا حنونه يا حنونه. شويه صاير. What are your boyfriend? راك هاوليك boyfriend تاعك. ما تضحكش دوك ربي يرجع كيما هو كي قلبك بلاستيك يريسيكليك ربي. عام workout minimum possible ندير 30 minutes vélo. Voilà. Voilà le message. Merci. Vlogging with my camera وما كاين retour كاين qualité. ايا شجعونا فيديو الاخر هادي ما برتوناش كامل قلبي والله شغل ni partage ni rien, les commentaires خلال. ايا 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 seriously tout parce que شوف je vous adore والله غير je vous adore. وكاين des habitués, je les adore شغل toujours نقرا نشوف la photo تاعهم نفرح نقول tiens شغل ça fait chaud au cœur, tu vois. Mais نتوما جدد اللي vous venez من داك جو غير كيما درت ال clickbait نتاع نهضروا على خرا جو quand même شغل هيا do something, help me, I want to have a community. مسكين خاف تبي واحد. Donc mon rituel, c'est Coca Zero. Okay, let me explain, guys. عندي a push day. Bon مش حاب نهضر négativité بصح كنت حاب نبان شي mieux. My shoulders is a little bit crappy today. So ما باليش كنبان شي هنايا. Voilà بان شي هنا. Voilà بان شي هنا. نزيدو 10 كيلو 10 كيلو 80 كيلو. It's gonna be my last warm up set. I'm gonna do like 3 reps. انا كندير 90 ندير 1 rep. And then we're gonna hit the 100 kilos. It's been a long time. T'imagines? Let's see rep. Donc, not a big deal. I'm feeling شوية my shoulder. كنزيد two sets and then I'm gonna start working on my shoulder, so accessories هذوك الاخرين. Okay. Je viens de me rendre compte que la batterie ما مازالتليش بزاف، donc نروح نحيها ونخليها تشارجا في la réception. ما نفيلميش workout صح، بعدك تلاقاو بمركز الدين مازال سهره شويه، donc gonna leave some battery for later. Voilà, I'm gonna eat this. وندير story قبل parce que تاع انستغرام لازم يشوفوا تانيك، parce que they don't believe me. وكاين اللي قالوا لي ah oui la vidéo اللي من قبل، كاين اللي قالوا لي oh c'est pas cool de manger ماشي healthy, c'est pas bien pour ta santé. Écoute, la majeure partie وشغل اللي بغا يكره اللي قالوا هادوك، c'est juste que انت you never reach your goals, your fitness goals. مازال تبع في ال healthy وما healthy وما تاع healthy هذيك، alors que at the end of the day tout ce qu'on mange, même les tomates شلاضه هذيك، tout الخلل اللي راك تاكل فيها، tu sais بلي هادوك كامل كبروا بال GMO. GMO c'est l'engrais artificiel, tout الخلاله، genre ما كاينش حاجه healthy. Okay, وانا en fait tu vois, je fais pas que manger قطايف ولا شوكولا ولا، je mange ثاني veggies, okay, for my vitamins. Okay, now let's enjoy it. شغل it's big, على بالي ما وزنتهاش et tout, mais bon. Later. هذا فكرت ما عنديش batterie. توحشتوه توحشتوه ها؟ هاوليك عبد الرحمن، قالوا لي عبد الرحمن موش يبان، اني جيت، والعربي ما راهش يبان. العربي دوك يجي. I hope you're okay guys. هذا كيد القناة تاعو مطيح مطيح. زوج الوالا وزوج الوالا. اسمع صافي كلاني هيا في les commentaires، اقسم بالله خير اللي قالاني تاعو قال نديرو top commentaire، نقولوا واش يحب نديرو في story، هيا نديرو في story، والله غير نديرو في story. شحال في عمرو؟ يريا. اسمع même تدخل normalement حنايا عندنا la carte تاع l'hangar، صرالو كيما تاع ناني بنتي، هذا ناني بنتي تاع زمر زمر، هيا راه زمر، هيا زمر. داروا مارلين مانسون، that's great. دلوهاك دلوهاك، شوف من لك راسي مزورك باش دلوهاك. بالك ياسين ديرها يا اخي راجل، يا اخي على بالك بروحك، يا اخي على بالك بلي راجل، على بالي بلي خلاص. عودة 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 كل thumbnail thumbnail. ها؟ كوكي واحد البريد وحده هكا Il y avait Sax من قبل c'était bien بعدك même Sax Sax 3 مع الضباع فايح يا اخو هكاك ما حد ولا كان bien ambiance تاع الكيلاوه لحظه تاع فورت بواير. Secret I kept locked away, no one can ever see. Been so deep.